البنات، قلت نشارك معكم اندومي ديال الدار، بدل ما الدراري يخرجوا يشريو من الزنقة وداكشي انا كنديرو في الدار. تمام. هانتوما البنات راني حطيت في الكاميله الماء راه غلا فيها. تمام. كنحطوا فيه واحد شوية الملح، هانتوما شوية الملح، شوية ما تكثروش. تمام. كنحطوا فيهم، كناخذوا هذه البهارات ديال اللحمة البنات، البهارات اللحمة كنحطوا معلقه، شتي باش كيجينا داك الاندومي بحال ديال الزنقة زعما. كناخذوا واحد شوية الحار، طبعا اندومي كيجي حار زوين. هانتوما البنات يعني راس المعلقة ماشي حتى نص كاملة. صافي. وكنحطوا واحد شوية الزيت، كيجي فن البنات، كيجي زوين احسن من ديال الزنقة. بطبيعة الحال كيف وريتكم المرة فاتت انني الشعرية ديالتي راني كنحمرها في الدار وكنحضر بزاف. بحال دابا البنات دابا كتحتاجوها في الاندومي ولا شي حاجة كتلقاوها. مرات البنات راه كندير سباكيتي، مرات كندير سباكيتي الطويلة الرقيقة. صافي. وعندنا هنايا مرق ماجي ديال الدجاج، ديال اي حاجة عندكم. بطبيعة الحال هانتوما البنات راني معستو بحال هكا، خليته بودره. صافي. حتى هو كتكبي كلشي مع بعضياتهم. هانتوما البنات صافي. كتحركيه وكتحاولي انك ما تمشي، يعني تبرمي غير هادي او ما تمشي فين، يعني تخليك في الكوزينة باش هادي ما تفورش او طش، او كيف تنقولوا تفور على الميده، الميده تاعنا تفور على العافية البنات. ما تدوش على اختكم. صافي قربت نعس، عاد اش قال لكم نوضي ديري لنا ماما اندومي. هانتوما البنات صافي. والله حتى الريحة ديال الاندومي طالعه بالله، ما شاء الله ما شاء الله. خليكم معايا البنات يطيب الاندومي ونوجدوا معاكم. هانتوما البنات اندومي ولا ماشي اندومي؟ عندك جايين يجريو، اقسم بالله كون كنتي تقول لهم تعالوا خذوا اللحم الدجاج باش تغلقوا والله ما يجيو. هانتي يعني يسمعوا اندومي، هانتي جايين يجريو. واحد راه لاصق ليا في دماغي، هانتي كيضحك. ها اش بغيتي؟ ماشي اختك فين؟ هانتوما البنات شتي اندومي تاع الشارع احسن، اندومي تاع الشارع احسن. انا عارفه وليدي اندومي تاع الشارع احسن. هانتوما البنات ها شتي. ايوا نغرف معكم واحدة اخرى. هذا البنات كيجي احسن من ديال الزنقة مليون مرة وامنه البنات. بس يا محمد راه محمد اللي كياخذ شتي. هانتي كون قلتي لهم تعالوا كولوا، كون قلتي لهم تعالوا كولوا شي حاجة. ها الثانية تاعي اهو المعالي اي، الثانية تاهي جاية تجري. ها يلا البنات حاولوا بنات تزودوهم، ديروا بحالنا، حاولوا تجربوهم هيجيكم زوين. تمام.